ارتباط. ونفس الشيء اللي كنت اشرت ليه السيد الوالي، انه ان شاء الله يكونوا des reliquats يعني اتجاه تيسمسيلت ونكملوا هذاك المقطع، نعاودوا ندعموا الشيء اللي تفضل به ممكن السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي فيما يتعلق بالطريق الوطني رقم 23، وهذا اللي راه يعني مطلب يعني مهم مهم جدا. وبالتالي احنا ماذا بينا يكون يعني على الاقل اجزاء اخرى في ولاية غليزان تربط هذا الطريق باش يعني تكتمل. ومن بعد الاهم سيد وزير الاشغال العمومية هو الاشكال هذا، احنا ما راناش مازال ماناش في الصورة فيما يتعلق بالجزء هذا تاع السكك الحديدية ما بين تيارت غليزان. يعني راه اشار له السيد الوالي، احنا مازال ماناش في الصوره، يعني المقطع هذا ما بين غليزان تيارت، donc راه مسجل ماهوش مسجل، تعينت المؤسسات. ماذا بينا نكونوا في الصورة في هذا الباب، لانه نعرفوا باللي هو يعني الجزء اللي يربط الشمال، ولا خاصة هنا كي رانا نشوفوا مثلا ممكن تكون حركية ما بين الموانئ يعني تاع مستغانم وهران ولا حتى المسافرين. هذا المقطع راه يعني راه حجر عثره في الربط ما بين السكك الحديديه، ما بينا نكونوا يعني في الصورة. شكرا سيد الوزير.